في هذا الفيديو غادي نجاوب على واحد لا كيسيون وغادي ندير واحد التوضيح اللي مهم بزاف بخصوص تعلم اللغه الانجليزيه. مؤخرا كيجيوني بزاف ديال الرسائل في الدي امز اللي تيقولوا لي خويا يوسف واش ممكن تقول لينا كيفاش نقدروا نتعلموا اللغه الانجليزيه؟ علاش؟ حيت ديما في لي فيديو ديالي تنهضر على لوبجيكتيف ديال تعلم اللغه الانجليزيه، وكنقول بانني راه حتى انا دابا هذا العام حاطاكم اوبجيكتيف وخدام عليها. الحاجه اللي بغيت نقول لك هو انه ما يمكنش ليا نجاوب على هاد لا كيسيون نيشان، حيت الا مشيتي سولتي شي واحد اخر غادي يقول لك سوا سير تفرج في الافلام، سوا يقول لك سير اسمع الاغاني، سوا يقول لك سير تبع شي شان يوتيوب، سوا يقول لك دخل لشي سونتر، سوا يقول لك سير تعلم ريدين ليسنين رايتين وسبيكين. مي انا لا ريبونس ديالي غادي تكون ديفيرون على هذا الشيء كامل، حيت كيبان ليا باللي الا بغيتي تتعلم اللغه الانجليزيه ولا بغيتي تتعلم اي لغه اجنبيه خاصك جوج الحوايج تكون عارفهم ضروري ومهمين قبل ما ديماري، قبل ما تبدا، سينو راه تكون غادي غير كتخبط وغير كتخربق، يعني ما تكونش عندك الطريقه الصحيحه باش تتعلم هذيك اللغه. اول حاجه هي الهدف ديالك من تعلم هذيك اللغه، هذه كتبان لي مهمه وبزاف ديال الناس ما كيديوهاش فيها. شنو هو الهدف ديالك من تعلم هذيك اللغه؟ واش على حساب القرايه؟ كاين اللي مثلا هو عنده غير امتحان ديال الباك، دونك هنا راه ماشي بالضروره غادي تتعلم على انك تهضر باللغه الانجليزيه، حيت نهار الامتحان ديال الباك راه ما غاديش نقول لك دير لنا واحد بريزونطاسيون بلونجلي، لا خاصك تتعلم غير ريدين ورايتين والجرامر، وهذاك الشيء اللي عندك فريمون في الامتحان ديال الباك. هذا الهدف ديال شي واحد باغي يدوز غير الباك، صافي باغي يتفك غير الباك. واش هذا خصو يمشي يتعلم سبيكين؟ لا ماشي بالضروره تتعلم سبيكين. الا طورتي غير الفهم ديالك لهذيك اللغه وطورتي الجرامر ديالك والرايتين راه ديجا شي حاجه اللي مزيانه. الا كان الهدف ديالك هو باغي نمشي لواحد الدوله اللي اللغه اللي كيتحدثوا بها بزاف هي اللغه الانجليزيه، فهنا انت خاصك تركز بزاف على السبيكين وسورتو الليسنين، حيت الا بغيتي تكون في الاخر كتهضر بها خاصك تكون كتسمع ليها بزاف. فبلا ما تمشي تركز على الرايتين، بلا ما تركز على الجرامر، بلا ما تركز على حوايج اخرين. كاين اللي مثلا داير الشعبه ديال الدراسات الانجليزيه في الجامعه، فهذا راه نورمالمون خصو يكون كيميتريزيهم بربعه، خصو يكون كيميتريزي ريدين، خصو يكون كيميتريزي رايتين، خصو يكون كيميتريزي ليسنين، خصو يكون كيميتريزي سبيكين. علاش؟ حيت هذا غادي يشد واحد الدبلوم في اللغه الانجليزيه، غادي يتعمق شويه في اللغه الانجليزيه. دونك الا مشى قرا الجرامر راه شي حاجه اللي مزيان. عاد باش كاين اللي الهدف ديالو هو غير حيت باغي يمشي لواحد البلد طالبين منه واحد تيست ديال اللغه، خاصو يكون عنده واحد السكور مثلا في الطوفل ولا في الايليتس ولا في شي حاجه بحال هكا، فهنا خاصو يمشي يركز على هادوك الامتحانات ديال الطوفل مثلا ولا الطويك ويشوف كيفاش كيتحطوا ويبريباريهم باش في الاخر يجي فيهم واحد السكور مزيان. راه خاصك ضروري في الاول تكون عارف الهدف ديالك من تعلم هذيك اللغه. الا سولتيني انا غادي تقول لي يوسف انت علاش كتعلم اللغه الانجليزيه؟ انا كنتعلمها باش نديفلوبي السبيكين ديالي. انا اصلا ما عنديش مشكل بزاف في الرايتين، ما عنديش مشكل بزاف في الفهم ديال اللغه، ما عنديش مشكل بزاف في الريدين. دونك المشكل اللي عندي انا هو في السبيكين، دونك انا كنركز على السبيكين حيت عندي فيه واحد المشكل كبير خدام عليه. وعلاش انا باغي نطور هذا السبيكين؟ باش هذاك النوليدج اللي عندي في لي زابيتود ولا في العادات ولا في لي زوبجيكتيف نحاول ما امكن انني نطورو ونرجعو بلونجلي، ندير مثلا دي لايف ولا دي وركشوب بلونجلي باش الرساله ديالي توصل لواحد العدد كبير ديال الناس في العالم ماشي غير في المغرب، حيت حاليا الفيديوهات كاملين تنديرهم بالدارجه. انا عندي واحد الهدف، عارف علاش كنتعلم هذه اللغه الانجليزيه، ماشي غادي فيها غير على الله. الا ما كانش عندك هدف كيف قلت في الاول راه غادي تكون غير كتخرب. هذه اول حاجه وسي بريمورديال. جلس مع راسك قول شنو هو الهدف ديالي من تعلم هذيك اللغه الانجليزيه، حيت هذه غادي تحدد لك واحد 50% كيفاش غادي تتعلم هذيك اللغه. ثاني حاجه شنو هو المستوى الحالي اللي عندك في اللغه الانجليزيه. راه ما يمكنش نجي نعطيك طريقه وانا ما عارفش المستوى ديالك. واش انت ما عمرك ما سمعتي كاع بلونجلي ولا ما كتفهم حتى شي حاجه فيها وما عمرك ما هضرتي بها، ولا ديجا كتسمع شي كلمات كتفهمهم وما عمرك ما هضرتي بها، ولا ديجا انت كتفهم مزيان لونجلي عندك مشكل غير في السبيكين ولا في الرايتين ولا في الريدين مثلا، ولا ديجا انت ادفانسد مافونسي وباغي تزيد ديفلوبي اكثر. راه هنا ضروري ما خصك تكون عارف المستوى ديالك، حيت كل مستوى غادي تكون عنده واحد الطريقه خاصه به. ما يمكنش واحد اللي يلاه مديماري نقارنوه مع شي واحد اللي ديجا ادفانس ديجا كيفهم بزاف الكلمات بلونجلي، تيفهم ديسكوسيون ديال ساعه بلونجلي. راه فرق كبير بيناتهم. هذا لا بغى اميليوري وبغى امبروف غيخدم على واحد الحاجات، وهذا حنت يلاه غيديماري يلاه يولي يفهم شي كلمات وكذا حتى هو عنده واحد لا ميثود. فانا كنقول للناس اللي يلاه بادين ازيرو عندكم دو سوليوشن. لا سوليوشن الاولى هي التقييد في شي سونتر. علاش كنقول ديما التقييد في سونتر؟ حيت غادي نونكاجيك، يعني خاصك تمشي واحد جوج
مرات في السيمانه تحضر لهذاك الكور في السونطر، ماشي بحال الا كنتي غير في الدار ومتبع غير دي كور في الدار تقدر تعكاز. هذه الاولى. وكاينه لا سوليسيون الثانيه، تبع مع شي شان يوتيوب من الزيرو من الاول. وهذا الشان يوتيوب من الاحسن تنقول من الاحسن تكون بالدارجه، تكون زعما كتبدا معاك بالدارجه، يعني كتشرح الكلمات بالدارجه غير باش تبدا، وبقى غادي طالع مع هذيك الشان حتى تولي تفهم واحد شويه لونجلي. هذا بالنسبه للناس اللي يلاه باغيين يديمار. عاد باش كاين الناس اللي كيفهموا واحد شويه، وعاد باش كاين الناس اللي كيفهموا بزاف ولكن ما كيقدروش يهضروا. وهادو هما لا ماجوريتي ديال الناس اللي كيجيوني في الدي امز، يعني اللي كيسولوني في بريف، فكتلقاه تيفهم واحد 80% من داكشي اللي كيتقال، ولكن باش يهضر كتجيه صعيبه. بحال المشكل اللي عندي حتى انا، هذا واحد المشكل اللي عندي انا، كنفهم تقريبا واحد 90% حتى ل 95% ديال واحد السبيتش بالونجلي كيف ما كان، وفي تقريبا في كاع لي دومين. ولكن باش انني نجاوب وباش انني نهضر واحد المده طويله على هذاك الدومين ما كنقدرش، مازال ما وصلت لهذاك لوستاد ديال انني نولي نهضر وما عندي حتى شي مشكل بحال كيف كنهضر دابا بالدارجه. فهاد الناس هادو خاصهم يركزوا على الليسنين باش يولي عندك السبيكين مزيان. خاص الليسنين ديالك يكون مزيان. دونك خاصك تسمع البودكاست بزاف. علاش كنقول لك البودكاست وما كنقولش شي حاجه اخرى؟ حيت في لي بودكاست الواحد كيكون كيهضر سبونطاني، وهذيك الهضره سبونطاني غالبا هي الهضره اللي كيكونوا كيهضروا بها الناس اللي كيتحدثوا باللغه الانجليزيه في الكوتيديان ديالهم، يعني في اليوميات ديالهم. العكس الا مثلا مشيتي سمعتي الاوديو بوكس، ففي الاوديو بوكس كيكون واحد الكتاب اللي مسموع، يعني ديجا هو كان مكتوب وكيجي واحد السيد اللي كيبدا كيبرونونسي داكشي اللي فيه وانت تتسمع ليه، فانت كتسمع واحد اللغه ديال الكتابه ماشي اللغه ديال الهضره. داكشي علاش انا ديما تنقول ركز على البودكاست بزاف الا كنتي باغي تاميليوري السبيكين ديالك. زائد الافلام. علاش عاوتاني الافلام؟ حيت الافلام عاوتاني كيكون فيهم الكوتيديان، يعني كيكونوا فيهم اليوميات. مع كتبقى تعاود تسمع بزاف ديال المرات الدماغ ديالك كيبدا يكري دي كونيكسيون. هادوك الكلمات اللي كيسمع كيحاول ما امكن انه يعرف امتى كيتستعملوا. مع كتبقى تعاود بزاف صافي كيولي عارف هاد الكلمه هاد الوقيته هي بالضبط فاش كتستعمل. دونك كتبدا تاميليوري السبيكين ديالك. ولكن هادشي كامل كيطرا غير في الدماغ ديالك. الدماغ ديالك مع المده كيولي كيفكر بلونجلي، ولكن السبيكين ديالك امتى غادي تولي كتهضر مزيان هي لا بديتي كتبراكتيسي، بديتي كتطبق، يعني بديتي كتوقف وكتهضر وكتخرج داك الفوكابولريز وكتخرج هذوك الافكار اللي عندك في دماغك. وبيان سور في الاول غيكون عندك واحد المشكل حيت غادي تكون خايف وغادي تكون حتى اللغه ما مولفش على انك تهضر بها، دونك ما يعجبكش راسك. ولكن مع المده غادي تولف، وانت كتامبروفي غتولف، وانت كتامبروفي غيعجبك الحال ديك الساعه. دونك الا جيت تلخص هادشي اللي هضرت عليه دابا، فبالنسبه للناس اللي باغيين اميليوريو السبيكين ديالهم خصهم يركزوا على الليسنين ديال لي بودكاست وديال لي فيلم. وفاش كنقول ليسنين ديال البودكاست ماشي كتسمع لواحد وغدا واحد اخر وبعد واحد اخر وغادا بحال هكا، لا، واحد البودكاست خاصك تبقى كتسمع ليه واحد المده طويله، يعني على الاقل واحد 5 ايام. حتى هذاك الفيلم تا هو اللي كتفرج فيه خاصك تعاودو بزاف ديال المرات، تقدر تعاودو مثلا على الاقل واحد 3 ديال المرات هكا، باش الكلمات كيتعاودوا بزاف ديال المرات وكيتكرافاو في الدماغ ديالك. دونك دابا هضرنا على جوج الحاجات، اول حاجه هي الهدف وثاني حاجه هي المستوى ديالك. دابا نهضر على الثالث حاجه وهذه هي اللي مهمه في هادشي كامل، وهي شوف، سواء كنتي يلاه غتبدا التعلم ديال اللغه الانجليزيه ولا ديجا انت كتفهمها وباغي تعاملي غير السبيكين ديالك، المشكل ديالك ماشي في لا ميثود، ماشي في هادشي كامل اللي هضرنا عليه قبل. المشكل ديالك هو في الاستمراريه. المشكل ديالك هو الاستمراريه، انك ما كتستمرش، تبدا وتتحبس، تبدا وتتحبس. التعلم ديال واحد اللغه اجنبيه ما كيبغيش هادشي. الا كنتي كتبدا واحد شويه كتحبس، كتبدا واحد شويه كتحبس، غادي تاميليورا. ولكن بشحال غتاميليورا؟ ب1%، ب2% صافي، وهادشي راه في واحد المده طويله. العكس الا استمريتي، ما حدك وانت كتستمر وما حد هذا البورسونتاج كيتزاد. يعني الا كنتي 3 شهور وانت مستمر في هذيك اللغه تقدر تكون كتامبروفي بواحد 5% حتى ل 10%. الا وصلتي كاع ل 6 شهور غتولي كتامبروفي بواحد 20% حتى ل 30%. اما الا كملتي واحد عام والفوق بحال هكا راه تقدر تولي كتامبروفي ب 40% حتى ل 50%. هذيك الاستمراريه كتكومباوند وكتخليك على انك كتطور بواحد الوتيره اللي طالعه بزاف. راه المشكل ديالك هو الاستمراريه. سير تعلم كيفاش تستمر في واحد العاده. عاد في ديك الساعه اجي تعلم اللغه الانجليزيه ولا اللغه الفرنسيه ولا اي لغه اخرى، تعلم كيفاش تبدا واحد الحاجه وتستمر فيها. الا تعلمتي هذه القضيه ضربتي النص ديال الطريق. ديك الساعه غنعطيوك غير لا ميثود المناسبه على حساب النيفو ديالك، وبيان سور يكون عندك واحد الهدف مهم اللي كيموتيفيك باش انك تبغي تتعلم هذه اللغه الاجنبيه، وديك الساعه راك غادي توصل لهذاك الهدف. الا جيت تلخص هذا الشيء كامل اللي في الفيديو، اول حاجه خص يكون عندك واحد الهدف علاش باغي تتعلم داك اللغه الانجليزيه ويكون واضح. ثاني حاجه وهي خصك تعرف المستوى الحالي ديالك في هذيك اللغه، واش انت يلاه بادي ولا ديجا انت عندك واحد النيفو مزيان باغي غير تحسن ولا باغي غير تطور. وثالث حاجه المشكل ديالك رقم 1 في
التعلم ديال اي لغه هو الاستمراريه. هادشي اللي كان في لا فيديو ديال اليوم، نتمنى انك تكون استفدتي منها. ترى ليا في راسك، نتشافوا غدا ان شاء الله في فيديو جديده.